ايه اسمي زين الدين، هغني غنية من الالبوم تبعي اسمه من بيروت، بدي تسمعوها. تشيك تشيك تشيك. يا بسما بيروت تحت سما بيروت، صبحة من رسمة بيروت، رسمة ما بتموت. يا بوعيد لا تصبح بسما بيروت، طقس بجنن لا تتسبح تحت سما بيروت. اسمع من رسمة بيروت، كيف منعيش كيف منموت. شو ما يصير ببيروت كل الدنيا بتعرف فيه، وكيف ما تسأل كيف بيروت ما في حدا بيعرف شي. فرح عرفكن عن حالي، اسمي زين الدين، عايش بمدينة بيروت من أنا وعمري 10 سنين. أهلي هجروا الريف، استقروا بالحي العتيق، بيت على الطابق التالت بناية عمار قديم. بطل حزبي إجاك عالدرجة 240، تاني باب عاليمين 3 شباب. فتعرفنا عالشباب، سمعنا عالخبريات، صرنا نعمل خبريات لنتعرف عالبنات. بس عرفنا عالبنات صرنا نخبر خبريات، قامت غارة الشباب وعملت لي إشكاليات، وهالإشكاليات طورتني وعملت لي رجال. عالصيحة كرسي خشب والموالي ريح بال، من الورقة للقلم هالقلم يا معانا، ولا ليرة أوتوستوب من بيروت لكل العالم. تحت سما بيروت، صحة من رسمة بيروت، رسمة ما بتموت. اسمع بيروت كيف منعيش كيف بموت، سما بيروت. اسمع تحت سما بيروت، صحة من رسمة بيروت، وعيد بكير لا تصبح بسما بيروت، طقس بجنن لا تتسبح تحت سما بيروت. صبحة من رسمة بيروت، رسمة ما بنموت، لو بتسمحنا بيروت كيف بنعيش كيف بنموت. أخذت صيتي ببيروت وهويتي ببيروت، والشبيب المشكلجية عالطريق ببيروت، والصبايا ببيروت، وسيارات ببيروت، وقبيبة المطوعة أوتوسترات ببيروت. في كل شي ببيروت، ما في شي ببيروت، قرب شوف كيف بيروت صارت صبح الألف الثالث. ضلك طلع عليها لو العيش فيها استحيل، نحنا هيك بنبقى هيك بيقولوا فيلج ما تعيلش. ولما تسأل كيفك كله يقلك كله ماشي، هو ما في شي غير هالشباب كله ماشي. وانا انجبرت امشي بس بيروت بالصميم، ولما نمت حزين حزني انتهى عبكير. لما اسمع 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 رسمة ما بتموت، لو بتسمحنا بيروت. اسمع بسما بيروت يابا، تحت سما بيروت، صبحة من رسمة بيروت، رسمة ما بتموت، لو بتسمحنا بيروت. كيف منعيش كيف منموت، كيف معقول هيك مدينة تكون فيها هالجمال وتضلها هيك حزينة وتضلها هالضغينة. مشاعري ناقد حادة ولك بيروت كتير غريبة، يا بتتحقق كل أحلامك يا بتهرب منها هريبة. أول ما كانت تعلق كنا نفتش عالباسبور، هلأ لما صارت تعلق صرنا نسرد عالأخبار. غصب عنك لازم تحضر لازم تجهز شو ما صار، أي منطقة وأي حزب بكرة بتعوز لشنهار. لما هديت الأوضاع صرنا نصلي للحوار، حوار جدل بصمتي رجعوا علقوا من جديد. والشبيب مسلحين ونحنا صرنا معودين، صرنا نفهم بالسلاح والسياسة والتأمين، وتعويض مهجرين والأزايف والتلقيم. فخصوصي وعيد بكير لأتمتع بكل ثانية، ويسألوني زين الدين لكتير وطني بالأغاني، لأنه بكرة يمكن أوعى ولاقي علقة حرب تانية. من بيروت يابا زين الدين، شكرا لكم، شكرا، ثانك يو. تحية للشنكبوت، نايس شو.